مرحبا. مرحبتين، كيفك؟ شو أخبارك؟ أنا منيحة الحمد لله. آم، الأسبوع الماضي كان كتير مميز، مليان كمان، بس مميز اللي عظيم. ليش كان كتير مميز ومليان؟ ها- أول شيء أنا قدرت أحكي بالعربي كتير مهم. مع الناس العرب. وأنا تعرفت على صحاب جداد مهم. من سوريا، وهم أجوا على أمريكا بس قبل 30 يوم. عظيم عظيم. ومن أي مدينة رشيدة هن؟ من أي مدينة بسوريا؟ ما بعرف لأنه هم كانوا ساكنين في العراق آه. ل من آم، 10 سنين. يعني هن كانوا لاجئين. رشيدة كمان بالعراق، صح؟ أيوة. أيوة. أيوة بس سوريين. أكيد أكيد. ورشيدة حكيتي معهم بس بالعربي؟ أيوة تقريبا لأنه هم ما بيقدروا يحكي بالإنجليزي، ف آم، تقريبا كل المحادثات في بالعربي الشامي. وأنا كنت كتير مبسوطة لأنه قدرت أفهمهم، وهم قدروا برافو عليكي، قدروا. قدروا يفهموني كمان. ممتاز. و إحنا هم حبوني، وأنا حبيتهم كتير. آه. عظيم عظيم، برافو عليكي رشيدة، ومبروك مبروك كمان. شكرا. أم، أكيد. بس رشيدة لو سمحتي احكي لي شوي عنك، عن خلفيتك، يعني عن شغلك، حياتك. احكي لي شوي عنك لو سمحتي، من شان أعرف أكثر عنك إذا بتريدي. آه. من شان إيش؟ من شان رشيدة أعرف أكثر عنك. أيوة. آه آه أنا أمريكية، مهم. و إيلي من أمريكا كمان. آم أنا ساكنة في الجنوب في أمريكا، وأنا متزوجة، مهم. و باشتغل. آم، عندي آه، كمان شغل نص دوام. عظيم رشيدة. فيعني بتشتغلي نص دوام، بس عندك شغل واحد أو أكثر من شغل؟ أكتر من شغل. أنا بشتغل في المكتب في كنيستي، مهم. وأنا مدربة لياقة، و أحيانا أنا بعمل ويبنارات عن تمويل. و أنا باشتغل كمان منظمة مهم. مسيحية. مهم. فأنا باحب أكون مشغولة. فطيب، يعني رشيدة، كم ساعة بتشتغلي باليوم؟ لأنه أنت مدربة لياقة ومدربة زومبا، بظن صح؟ مدربة زومبا ولياقة، وبتشتغلي بمنظمة،
وبعدين بتعملي الندوات أو الويبينارات، صح؟ فكم ساعة بتشتغلي باليوم؟ أوكي. أم أنا أم أنا اللي بدرس مهم. لياقة 7 سنين. يا سلام. مهم. بس زومبا بس ممكن سنة وسنة وإشي. مهم. مهم. أنا أنا بلشت أشتغل في ال الكنيسة ممكن قبل آآ سن سنتين مهم. إشي. و أنا بلشت أعمل ويبينارات عن التمويل. إمم، إمم، آمم قبل سنتين وإشي كمان. عظيم عظيم. ورشيدة كم لغة بتحكي؟ آآ آآ أنا بس أنا باحكي الإنجليزي أكيد أها. شوية عربي. وأنا آآ درست فرنسي بالمدرسة مهم. بس ما باقدر أحكي منيح أو كتير. مهم. بس شي يوم أنا بدي أتعلم فرنسي كمان. أكيد، لأنه بأمريكا رشيدة بتتعلموا بالمدرسة، بتتعلموا فرنسي صح؟ وإسباني ممكن كمان. آمم بالمدرسة مهم. إحنا بنقدر نتعلم فرنسي وإسباني. مهم. هذا عادي. بس كم من شخص آمم بتعلم ألماني مهم. وآمم ي ياباني ياباني أكيد أكيد. بس مو كمان. عربي، بس مو عربي رشيدة. أيوه، أيوه. بس في الجامعة. أكيد. بس بالمدارس رشيدة هلأ بأمريكا بالمدارس الثانوية، الطلاب ما بيقدروا يتعلموا عربي. آمم كمان مرة. أكيد يعني. تعرفي رشيدة، مثلا بسوريا في مدارس ابتدائية، بعدين مدارس إعدادية، بعدين في مدارس ثانوية مثل هاي سكولز، صح؟ أوكي. فبالمدارس الثانوية بأمريكا اهم. الطلاب بيقدروا يتعلموا عربي أو لا؟ لأ. آمم آمم ما في فرصة يتعلموا عربي بالمدرسة. بس في جامعة في مدرسة اللغات. آه، أكيد أكيد. طيب ورشيدة، أنت عندك اسم عربي، ف بس أنت بس أمريكية، ليش عندك اسم عربي؟ أهلي أعطوني هالاسم مهم. لأنه هم كانوا مسلمين هم أسلموا برافو عليك. ما انولدت. مهم. و آمم كان بدهم أعطوني اسم مع المعنى المميز. مميز، برافو عليك. مهم.
أيوة. رشيدة يعني واعية، صح؟ طبعا أكيد رشيدة واعية، صح، حكيمة، طبعا أكيد أكيد. فبس رشيدة، أنت حبيتي اسمك، وهذا يعني رشيدة مو غريب للأمريكيين. آه أنا أنا كتير بحب اسمي. بس أحيانا لما كنت بنت صغيرة، أنا ما حبيت هالاسم، لأنه هو غريب آه بس أنا هلا أنا بعرف أم آه السباب السباب ورا ورا أكيد. اسمي، وأنا فخورة في حياتي قصتي. أكيد وقسطي، صح، وقسطي، برافو عليكي. عظيم عظيم. طيب ورشيد هلا ليش عم تتعلمي العربي؟ طبعا كل كل العرب بيسألوكي، صح، ليش عم تدرسي عربي؟ فليش عم تدرسي عربي يا رشيدة؟ أيوة، أيوة، أيوة. آه أنا بدي أبني جسر مهم. بين آه، آم، المسيحيين، أنا مسيحية، مهم. والمسلمين، وبين الأمريكيين مهم. والعرب. مثلا في نهاية الأسبوع الماضي أنا قدرت قدرت أحكي لهالعيلة من سوريا أهلا وسهلا بلغة اللي هم بيفهموا. و كانت تجربة آم، آم، حلوة، لأنه هم ما بيعرفوا الإنجليزي، وما بيقدروا يعملوا صداقة مع كتير أمريكيين. بس أنا بقدر آه، أعمل صداقة مع الناس مثلهم، و بيخليني كتير مبسوطة. طبعا أكيد. ولا تبني جسور رشيدة بين ثقافتين مثل مثلا سوريا وأمريكا، لازم تحكي اللغة، مثلا اللغة العربية، صح. وأكيد رشيدة في أمريكيين كمان ما بيحكوا إنجليزي، ممكن إجوا من المكسيك فبيحكوا إسباني، صح، وما بيحكوا إنجليزي. فأنتوا بأمريكا عندكم هي الخبرة كمان مع ممكن الأمريكيين المكسيكيين أو الأمريكيين من أصل مكسيكي. بس رشيدة، كم سنة أو كم شهر درستي أو تعلمتي العربي؟ أوكي. آه آه هم. آه أنا أوكي إلي بدرس عربي شامي كل يوم، مع التركيز مهم. سنة وإشي، سنة وسنة وشي. ونص. برافو، ممتاز. والحمد لله رشيدة، يعني هلأ عم تحكي كثير منيح. لا بس سنة ونص هذا مو كثير بالحقيقة رشيدة، برافو عليكي. شكرا. أكيد أكيد رشيدة. وإن شاء الله رشيدة أنت بدك تتحسني بدروسنا، بدك تتحسني أكثر وأكثر رشيدة بالعربي، صح؟ أيوة، أيوة، أنا بدي أحكي بالعربي أحسن وأحسن.
عظيم عظيم رشيدة. ورشيدة لما عندك وقت فراغ، يعني أنت مو مشغولة، شو بتعملي بحياتك اليومية؟ آه آه أنا بدي أهتم بحديقتي. برافو عليكي، تمام. عندي حديقة آه فيها الورود، عظيم. أها. هلا في ربيع أنا بحب أزرع حلو كتير. ورود مع ألوان كتير، وأنا بحب أشوف الورود بتنمو و أم، بتزهر. برافو عليكي، عظيم. أم كمان أنا بدي أقرأ كتب آه، أم، عن آه، عن عن تعلم اللغة وعن الدين وعن الحياة. أم أم وأنا بدي أسافر كمان، عظيم. خاصة أماكن جديدة إلي. حلو. ورشيدة، أنت سافرتي للشرق الأوسط أو لإفريقيا؟ أنا أنا سافرت على إفريقيا. أم أم آه، أنا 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 سكنت في إفريقيا، آه، جنوب الجنوب. أكيد، يعني بجنوب إفريقيا، جنوب إفريقيا. بس البلد صح، آه، بالعربي رشيدة اسمه جنوب إفريقيا. جنوب إفريقيا صح. يعني ساوث أفريقيا. صح، يعني ساوث أفريقيا، صح. أوكي. مهم. أيوة، إحنا أنا وزوجي آه، آم، سكننا في آه، جنوب إفريقيا أكيد، برافو عليكي، جنوب إفريقيا رشيدة. آه، من سنة. آه. بس طبعا رشيدة بجنوب إفريقيا بيحكوا إنجليزي كمان، فهذا مو مختلف كتير كتير عن أمريكا، صح؟ آه، أيوة. في آه، في المدن مهم. في المدن مش كتير أم، مختلف، بس برا المدن الحياة كتير مختلفة. بس يعني رشيدة، لهلا أنت ما سافرتي للشرق الأوسط أو البلدان العربية مثل سوريا، لبنان، مصر، المغرب؟ ما سافرتي، صح؟ آه، آه، أنا بس سافرت على تونس. عظيم عظيم. وحكيتي رشيدة بتونس، حكيتي بالعربي أو بالفرنسي؟ آم، آه، آه، لما أنا سافرت على تونس، ما عرفت عربي، و ما عرفت إنه الناس آه، كانوا راح مهم. آم، يح يحكوا لي بالفرنسي، بس هم حكوا لي حكوا معي برافو آه، عليك. آم، بالفرنسي، لأنه هم شافوني
فكروا هي مش عرب ف مش ما ما بتعرف عربي ف كتير كتير منهم كتير منهم طبعًا. اهم. آمم حكوا معي بالفرنسي، بس أنا آآ ذك أنا ذكرت بس شوية فرنسي، بس كتير شوي منهم كمان آمم حكوا بالإنجليزي كمان. أكيد، بس عادي، يعني رشيدة عندي هون بإيطاليا رفيق أو صديق وهو تونسي، ومعي هو بيحكي شوي بالعربي، شوي بالإيطالي، وشوي بالفرنسي، ف فعادي يا رشيدة، مو مشكلة. طيب عظيم، شكرًا كتير، شكرًا كتير إلِك رشيدة، و ونحن بنشوفِك إن شاء الله، بنشوفِك بالمرة الجاية رشيدة إن شاء الله. باشوفِك المرة الجاي. إن شاء الله رشيدة، شكرًا كتير رشيدة، مع السلامة رشيدة، الله معِك، مع مع السلامة. السلامة.